ماركينا بكري، يظهر لي 3 دقائق الاولانيين ماركينا بونتو، هذاك ممكن سهل لنا شوية première mi-temps، surtout معناها ماركينا ثلاثه. deuxième mi-temps ضيعنا برشا فرص. تعرف انت تبدا رابحه 3، ديما ديما الملاعبي في باله اللي هو الماتش تربح. ممكن هذاك اللي خلانا نستسهلوا برشا فرص وكا. ان شاء الله مش كان من توا، انا مقابله المستير قاعدين نضيعوا في برشا فرص وفرص سهله. ان شاء الله معنا قاعدين نخدموا قدام ال cage، ان شاء الله نصلحوا. الحمد لله، معناها هذاك شكون محضرين احنا من اول جمعه، معناها باش نهبطوا على l'équipe adverse، معناها من ال première mi-temps. الحمد لله ربي وفقنا، سجلنا ثلاثة بونتو، معناها اخترنا به الطرح، تو كملنا deuxième mi-temps، معناها نجريو في المباراة. الحمد لله معناها ما عملناش deuxième mi-temps باهي، mais le plus important هو الربح، والحمد لله تو deuxième place، وان شاء الله بقدرة ربي مش نحاول نلعبوا على البطولة وربي يوفقنا ان شاء الله. برشا فرص ضايعة وبرشا هفوات قدام ال cage، donc عادي، معناها برشا جوارات. تشوفوا بنزيما ضايع، تشوفوا سواريز ال période اللي فات الكل كيفاش كان خارج اللعبه. donc نحن ك groupe نجم نصلحوا من بعضنا، نحكيوا مع الجوارات، نقولوا لبعضنا وين غلطنا. ان شاء الله الماتش الجاي انا je suis sûr اللي مرعي ولا اي joueur اخر الماتش الجاي نجم مركي ثلاثة وحده، نجم مركي زوز، معناها فهمت. عادي تصير ونحن في مرحلة جديده، وان شاء الله نكملوا نخدموا على رواحنا ان شاء الله. هي حاجة عادية اللي عملته، معناتها مرعي صاحبنا، نعرفوا les qualités بتاعو، qualités كبار. اي joueur يضيع ما يجيش تصير réaction هكاك، على خاطر معدين ماتش باهي، score باهي، كنا نجموا نزيدوا. شفت قداش من كره ضيعنا. حابينهم يوقفوا معنا، مش معنا برك، مع اي joueur في ال terrain باش يزيد يقدم الاضافه، على خاطر هذاك هو سر النجاح تاع الجوارات، اللي هو الجمهور يوقف معاه. صحيح ماهيش مش مسؤولية سهله، مش صعيبه. ديما نخدم على روحي، ديما نحاول اني نفيز ديما premier gardien. ايمن نذكروه بالخير، معناها carrière كبيره، 20 عام ما شاء الله، ديما نتعلموا منه برشا حوايج. فاجأنا بخروج نتاعو، لكن نتمنى له التوفيق. ان شاء الله نتقابلوا على شلاف l'équipe nationale ان شاء الله. ان شاء الله ربي يوفقه في مسيرته الجديده، وان شاء الله ديما نبرهن اني جدير بحراسه مرمى نجم الساحل ان شاء الله. بن عمر عنده قيمة كبيرة في الجمعيه، في l'Étoile. اثبت سنين اللي هو عنده بصمته في l'Étoile وخليها البصمه، واللي هو joueur كبير. انا من جيتي هوني باش نحاول نغطي بلاصة بن عمر، وان شاء الله نحاول نقدم ما خير ونزيد الاضافة ل l'Étoile. هي الكل في الكل مصلحة l'Étoile. معاك في اللي تحبه، Orange.